تحية طيبة العميرات، وأهلا وسهلا بكم في قناتي، نورتوني. وقبل ما نبداو خلونا نصلوا على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. شوفوا اليوم جبت لكم فيديو كيفاش أنا نتصرف في الدار، وشوفوا غير 200 mille شاشرات لي تاع خضرة، 200 ألف شاشرات لي خضرة. بلا ما نكذبوا على رواحنا، المراة هي اللي تعرف تسير في الدار وكيفاه تتمشى بلا كثرة الخضرة اللي تشري. زعما نقولوا صح البطاطا عندها استعمالاتها، نكثروا لا علينا، بصح ديك الكابويه اللي تروحي تشري كيلو زوج وثلاثة ما عندك ما ديري بها مدام. شوفي شري على حساب واش راكي غادي طيبي في السيمانة، وافضل حاجة اللي ديريها هي توجدي جدول الاكل في السيمانة شا غادي نطيب باش تعرفي شا تشري بلا ما تقعدي تطيعي في الخضرة. هذيك 300 mille ولا 400 mille تاع خضرة اللي غادي تشريها ونصها يروح في ال poubelle، شري 200 mille على حسابك وطيبي على حسب ما راكي غادي تشري. كيما راكم تشوفوا هنايا البطاطا راني شريت بورصة parce que عندنا استعمالاتها بزاف كاع السيمانة نسحقوا البطاطا، وشريت كروطه وغير زوج حبات خيار parce que نسحقهم، زوج حبات دنجال، الكابويه والطوماطيس راهي غالية ما كثرش، شريت غير 3 حبات، وراس تاع شوفلور غير صغير، وزدت معاه هاد الفول parce que راه يدير 13 mille، انا شريت على حساب 8 mille. المهم ما كثرتش الخضرة، انا نشريه غير شوية شوية على حساب دراهمي. والبصل راني شريت هنايا تاني غير شوية parce que راه باقي لي البصل الحمراء. ما نكثرش الخضرة خواتاتي، نشري غير على حسابي وشا غادي نطيب. وكيما الباربا راكم تشوفوا شريت غير 3 حبات، ها شوفي 3 حبات غادي نفيضهم نديرهم في الفريجيدير باش كي نبغي السلاطه تلقاها واجدة. وهذيك اللفت تاني كاش ما نبغي ندير طعام ولا، والثوم وراس تاع السلاطه باينة نسحقو كاع السيمانة. وشريت النعناع كاش ما نبغو نديرو لاتاي ولا في العشوه، والقزبر باينة هذه بلي غادي نسحقوه. وزدت شريت هذا الدجاجة غادي نقطعها نفوت بها السيمانة، ونفوت بها السيمانة علامة، ما غادي خاصني حتى حاجة في داري. الدجاجة شريتها 88 الف القامد لي، parce que الدجاجة راهي يدير 38 mille الكيلو باش تكون على بالكم، تما الدجاجة راهي قريب فيها 2 كيلو. وهنايا الخضرة تاعي بعد ما نظمتها في بلايصها، وهذه الفوره في البورصة ما غاديش نخليه في البورصة باينة بلي غادي نقية وكاع ونوجده. قزبر تاني كيف كيف، النعناع كيف كيف. المهم راني وجدت كاع خضرتي تاع السيمانة، وهذه هي 200 الف جابت لي كاع. المهم انتي واش طارتك وانتي كيفاه تعرفي تتصرفي، ماشي تكثري الخضرة ديريها في الفريجيدير ومن بعد غادي تخسر وتقيسيها. عرفي يا مدام اش غادي طيبي باش تعرفي اش تشري. هذه نصيحة من عند اختك، وانا toujours ندير كيما هكا، والله ما نشري الخضرة غير هكا، ونشري خضرة غير حاجة قليله ما نكثرش تاع سيمانه، نعرف روحي اش غادي نستعمل. وهذه الدجاجة كيما راكم تشوفوا غادي نقطعها، غادي تشوفوا حدايا كي غادي نقطعها، ندير فيها زوج فخوضه وندير زوج صدوره، وهذاك الظهر نقطعه وحده كاش ما ندير به شوربة، كاش ما ندير به بالك نبغي ندير روز مرقه تاني نلقاه. المهم الدجاجة عارفه كيف تقطعيها باش تفوتي السيمانة تاعك. وما نكذبوش على رواحنا، الشطارة ماشي غير في اليدين، لا لا، الشطارة في العقل. العقل كي يكون عندك عقل وتخمي غاية خدمي داك العقل باش تعرف كيفاش تسيري دارك وكيفاه تديري الميزانية تاعك، ماشي غير شري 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 وقيسي قيسي. والطياب تاني نعرفو كي نطيبو، اللي ما يكون اللي عنده كل يوم عيده، واللي ما عندهش normal قادرة غير فخد وديريه للعائلة تاعك وديري به مرقه، وديك المرقه مجمره الله الله وغادي تجي شابه. المهم العميرات الى عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا ب j'aime و abonner باش تكبر لمتنا ونتحفز ونواصلوا مع بعض ان شاء الله. خواتاتي كما راكم تشوفوا هنايا الدجاجة تاعي راني نقطع فيها، نقيتها غادي نقطعها ونشوطها، نقلع لها كاع ديك الريش ونغسلها غاية وندير هذاك الملح والخل كيما راكم تعرفوا كاع، ما كاش اللي ما يعرفش يغسل. المهم الدجاج غير انا بغيت نشارك معاكم زعما شراني كيفاه درت لها وكاع وصاي. وبعد ما نقطعها وكاع غادي نديرها في plat، انا نستفها في plat كيما هكا وندخلها لل congélateur، من تتكونجلا نقلعها ونديرها في البورصات وراني نفوت بها السيمانة تاعي كاع. المهم هذه هي خواتاتي، واي حاجة بغيتوها ولا راني اختكم قولوا لي ونعطيكم الافكار تاوعي. المهم راكم تشوفوا فيا هنايا كيف راني نغسل فيها، غسلتها انا نبغي نغسلها غاية، نغسل ونعاود باش تنقى لي ديك الزفره تاع الدجاج تروح لك كاع. وشتي des fois تكون معمره دم surtout في هاد العظومه وكاع اللي ما تخرج زعما وما تصرفش وحدها وكاع، ماشي كاع نسا يخرجوا يصرفوا وحدهم على بالنا، كاين اللي تخرج تصرف وحدها الراجل زعما مخلي لها كلش في يديها، وكاين اللي لا الراجل يصرف. كاع سيدي لا راجلك صرف وكاع قولي لها اش تجيب لي واش تجيب لي، عرفي روحك انتي، نظمي روحك شراكي غادي طيبي في ديك السيمانة باش هكا تعرفي روحك شراكي غادي تشري، ماشي غير تشري وتقيسي وكاع. وانا كيما راكم تشوفوا راني نقيت هذاك l'évier تاعي، درت له جافيل وكاع بعد ما ولا حاله بديك الدجاج. شوفوا هاني قلت لكم ال plat درته وتكونجلالي، وراني غادي ندير به هذيك الدجاجة كاع نديرها في البوسه، نديرها congélateur. وهاد الدجاجة قادرة تفوت لي سيمانه، ندير ربعه تاع الوجبات كاع بالدجاج، والاخرين نهار نديرو البيض ونهار نديرو ال thon ونهار، والسيمانه تفوت. وان شاء الله خواتاتي تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، ونتلاقوا في فيديو جديد. سلام.